اش دار لنا حكيمي باش نقاطعه؟ ياك حكيمي ولد القصر الكبير، كلا كاع البصاره مع سي سيمو. كيفاش؟ علاش نقاطعوا هاد الناس؟ كيفاش نقاطعوا؟ ولكن راه من تتكون الامور غير موضوعية ولا تنبني على اسس، راه تتنكسر في الحين. انا نقول لك اليوم كاس افريقيا تعطات 500 الف فنايدي، فيها اكثر من الثلث جايين من برا، وخصنا نستغلوا كاس افريقيا باش يكون عندنا جوج المواسم السياحيه. الموسم المقبل ان شاء الله يكون عندنا واحد في ديسمبر وجونفي، ونستقبلوا مئات الالاف والمليون اللي غيجينا من برا، ونستافدوا اقتصاديا، وتستافد مراكش، وتستافد الصناعة التقليديه. هذا هو استثمار الفرص. ومن بعد يجي يكون عندنا الموسم الصيفي. كاس افريقيا راه كنتوا عارفين شكون اللي كان المنافس تاعنا في التنظيم، وبدات بالمؤامره الحقيقيه. حتى ملي دشنا الملعب نتاع مولاي عبد الله، قال لك اودي c'est du Photoshop. حتى وصلنا ودي غادي نقاطعوا واحد اللاعبين، وهذوك اللاعبين راه ولادنا حنا. الفريق الوطني اللي تكلمتي عليه راه واحد من ايت بوكماز وواحد من الخميسات. علاش نقاطعوا هاد الدراري؟